ازاي تشرب لتر واحد بس من الميه وتبقى كفيت احتياجك اليومي؟ في الحقيقه الناس بتبقى فاكره ان احتياجهم من السوائل بيبقى عباره عن ميه وبس، لكن في الحقيقه لو شربت كوبايه قهوه فهنا دي تعتبر من السوائل. كوبايه الشاي اللي في الفطار او الشوربه اللي بتشربها مع الغداء او حتى اللبن اللي بنشربه، كل ده يعتبر من السوائل اللي جسمنا بيكون محتاجها. ده حتى الفاكهه اللي بناكلها على مدار اليوم كلها سوائل. ده حتى الرز او المكرونه اللي بتاكلهم 100 جرام منهم ممكن يوصل من 200 ل 300 جرام بعد التسويه، وده طبعا عشان بيمتص كميه ميه كبيره في اثناء الطبخ. فعشان كده ممكن تلاقي كميات السوائل اللي بتشربها سواء من قهوه او شاي او شوربه وعصير ومنتجات البان وغيره، او حتى الفاكهه والخضار اللي بتاكلهم على مدار اليوم، ده بزائد وجباتك الطبيعيه، ده كله ممكن يمثل اكتر من نص احتياجك اليومي من الميه. فهنا غرض الفيديو اقول لك ما تقلقش، انت بتدخل ميه من مصادر مختلفه وانت مش واخد بالك. طبعا كل الكلام اللي احنا قلناه من شويه ده كل ما كميته انت بتدخلها اقل في الدايت بلان بتاعك، كل ما احتياجك من الميه بيزيد. وطبعا احتياجك من الميه ممكن يزيد بناء على درجه الحراره، كل ما تبقى حاره هتعرق اكتر فتبقى محتاج سوائل اكتر، وكمان كميه المجهود في التمرين او النشاط الغير مباشر. وما تبقاش تتلكك يا صديقي وتشرب ميه بالسنتوفه، يعني اشرب ميه بزياده شويه برضو، جسمك مش هيعاني الا لو شربت كميات ميه عاليه جدا فوق ال 8 لتر. فاشرب ميه كويس، خلي بالك على صحتك. سلام.